السلام عليكم. نتمنى تكونوا على خير يا رب. الوغ اليوم ان شاء الله ارتئينا اننا نديرو الدرس ديال لو كونديسيونيل بريزون. داكوغ. الوغ كونديسيونيل بريزون راه ساهل جدا. مناش كيتكون لو كونديسيونيل بريزون؟ كيتكون من ار ديال لو فيتور زائد اي اس ديال لامبارفي. ملي تنقولوا اي اس ديال لامبارفي ماشي بالضرورة، ماشي غير هادي، يعني كاع لا تيرمينيزون ديال لامبارفي هي اللي كتشكل لينا لو كونديسيونيل بريزون. داكوغ. وفي المجموع كتعطينا هاد الصفه هادي اللي هي غير. داكوغ. صافي، هذا هو لو كونديسيونيل بريزون. الوغ بالنسبه لا تيرمينيزون اللي غنلقاو لجميع لي جروب، ماشي غير بروميير جروب، بروميير دوزيام تروازيام جروب عندهم نفس لا تيرمينيزون اللي هي غير غير. هادي تيرمينيزون باقي ما وصلناش لي فيرب. غير غيون غيي غي. داكوغ. الوغ لاحظتوا بانه هنايا كاينه هنايا تيرمينيزون ديال لو فيتور زائد لامبارفي، تيرمينيزون لو فيتور امبارفي وغادي. الوغ دابا غنحاولوا نطبقوا هذه القاعده على اول حاجه، بعدا نشوفوا بعدا لي زوكسيليير هما الاولانيين كيفاش كيتصرفوا بهذه الطريقه هذه. الوغ لوكسيليير avoir. داكوغ. نشوفوا لوكسيليير avoir كيفاش كيتصرف. لوكسيليير افوار كيتصرف بنفس الطريقه باش كيتكتب في سميتو في لو فيتور، تقريبا بحالو. لو فيتور ديالنا في لو فيرب افوار هو اوغي، كنديروا ليه هكا اوغي، وكنضيفوا عليه اي اس ديال لامبارفي، وحنا غنحصلوا على لو كونديسيونيل بريزون. وغادي نقولوا j'aurais, tu aurais, il aurait, nous aurions, vous auriez, ils auraient. الا لاحظتوا هاد لا تيرمينيزون هي اللي كاينه هنايا. الوغ لو فيرب افوار تعودوا تفكروا غير الفيتور. لو فيتور ديال لو فيرب افوار في الاخر كتكون غير اي، تنقولوا جوغي، tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. هذا بالنسبه للفيتور. ولكن لو كونديسيونيل بريزون بوحدو، يعني هانتوما شفتوا ار ديال الفيتور زائد اي اس لامبارفي كتعطينا التركيبه هذه بالنسبه لو فيرب le verbe auxiliaire avoir. دابا نشوفوا لو فيرب auxiliaire être. هادو خصهم يكونوا من بين لي فيرب اللي خصكم تشدوهم، حيت هادو هما الركيزه ديال الكونجوغاسيون ديال الفرنسيه، هما لي دو auxiliaire. هما حيت ضروري لانه باش نعرفوا نصرفوا بهم. نشوفوا دابا être. الوغ هادي être نتوما كتعرفوا في لو فيتور كيتكتب je serai à la fin، je serai هكا كيتكتب، ولكن في الكونديسيونيل كنضيفوا اس. باغون نخليها. داكوغ. اذا ها هي التيرمينيزون ديالنا. الوغ جو سوغي وغنمشيو عليها بنفس الطريقه. tu serais, il serait, nous serions, vous seriez, il serait. داكوغ. هذا لحد الان لوكسيليير اتر. دابا غادي نشوفوا دوطخ. دابا غندخلوا لي فيرب ديالنا، لي فيرب اللي كاينين في الفرنسيه. نبداو بلو بروميي جروب، وراه نفس الطريقه، راه ما كاين حتى شي اختلاف. داكوغ. الطريقه باش كتصرفوا لو فيرب في لو فيتور بحال ديك الطريقه. الوغ مثلا نبداو بلو فيرب بروميي جروب، نبداو مثلا بلو فيرب دونسي. كاين اللي كيدير واحد القاعده اخرى احسن كاع. داكوغ. انا نوري لكم دابا، ولكن من الاحسن تبعوا ديك القاعده الاخرى. من الاحسن كاين عندكم هنا جوج الاختيارات، je, tu, il, nous, vous, il avec s. اول
اول حاجه كناخذوا لو راديكال داكوغ اللي هو يا اللي كيتصرف اللي هو دونس وتنكتب هنايا دونس داكوغ وكنضيف عليه ديك اللي شفنا تيرمينيزون اللي شفنا ار ا اي اس. هنا الا بغيت نضيف ار ا اي اس ما يمكنش ليا خصني ناخذ هاد اون نتسلفها وغادي ندير هكا عاد نضيف ار ا اي اس. هنا كاين اللي كيتلف الوغ كاينه واحد الطريقه اخرى احسن انا غنقول لكم دابا باش تعرفوا كيفاش تعاملوا مع لو كونديسيونيل. الوغ انا اش غادي ندير هاد لو فيرب دونسي غنخليه كيف ما هو غادي نكتبو كاملو داكوغ غادي نكتبو هنايا غادي نكتب دونسي كله بلانفينيتيف ديالو وغتبقى ليا شنو غادي خصني نضيف. غادي خصني نضيف اي اس بحال دابا بحال اشنو درتو نتوما بحال قبطو بحال ديجا زدتو في ار وغنضيف فقط ار ا اي اس وغتعطيني جو دونسوري وها هي التيرمينيزون اللي عندي هي ار ا اي اس جو دونسوري صافي. في سميتو بالنسبه لي فيرب ديال البروميي جروب الا بغيتو تستعملوه في لو كونديسيونيل بريزون من الاحسن كتبوا كله بلانفينيتيف ديالو وضيف لي فقط ار اي اس. نتوما خاصكم تكونوا عارفين بانه لو كونديسيونيل هو خليط بين الفيتور وبين لامبارفي ولكن ملي نبغي نطبق سورتو في البروميي جروب والدوزيام جروب ناخذ لو فيرب كيف ما كما انزل نحطو ونضيف عليه فقط تيرمينيزون ديال لامبارفي وكيعطيني كونديسيونيل بريزون صافي. وغادي نمشي بهذه الطريقه هذه وغادي نكتب دابا عاد غادي نعزل لا تيرمينيزون ديالي او لو راديكال. غادي نكتب دابا لو راديكال داكوغ عاد غادي نضيف تيرمينيزون ديالي اللي ديجا خديتها اللي هي ا اي اس. علاش درت لكم هكا ار ا اي اس باردون ال افيك تي علاش درت لكم انا هكا حيت لو دونسوريون vous danseriez il danserait. علاش حيت كاين اللي كيمشي كاين واحد المشكل كاين اللي كيمشي كيحيد لو راديكال كيعزلوا لي واد هذا دونس وهاد او ار كيحيدها وكيضيف على ار اي اس وكتجيش ما كتجيش صحيحه ما تنقولوش جو دونسري. الوغ هنا كيخصو هاد او يضيفها وقليل اللي كيعرف هاد المساله هادي. الوغ اللهم نخلي لو فيرب كيف ما نحطو هنايا ونضيف عليه اي اس وغيعطيني هاهي التيرمينيزون ديالي. غنلقى راسي بحال حاطه نص ديال التيرمينيزون بحال حطيتها هنايا ديال الفيتور وكنزيد عليها فقط ديال لامبارفي صافي. وهاد القاعده كتطبق على لي فيرب ديال البروميي جروب كلهم بدون استثناء. نمشيو دابا لو فيرب لي فيرب ديال الدوزيام جروب اللي فيهم في الاخر اي ار. مثلا لو فيرب فينير هذا اللي معروف دائما دوزيام جروب داكوغ. الوغ حتى هو غادي نديرو نفس الطريقه. هنا ما كنضيفوش دوز اس لو كونديسيونيل ديالو بوحدو غادي تا هو نكتبو كيف ما مكتوب فيني داكوغ فينير زعما فينير ونضيف عليه اي اس ديال لامبارفي je finirai tu finirais il finirait nous finirions vous finiriez il finirait d'accord ENT هادي ولكن التيرمينيزون ديال باديه من ار هادي التيرمينيزون ديالي جو فينيغي وهذا غادي يكون داخل في التيرمينيزون ديالي داكوغ. هادو بالنسبه للدوزيام جروب تا هما بنفس الطريقه اي فيرب كيتحط بنفس الطريقه. دابا نمشيو للتروازيام جروب كيف ما قلت لكم راه كاينين دي فيرب اللي كيتحطوا بحال نفس الطريقه ولكن ما كيتبدلوش في الراديكال ديالهم كيبقى بحال لو بروميي جروب وكاينين دي فيرب اللي خصك تبدلهم اللي خصو التروازيام جروب خصو يتبدل في الصرف ديالو زعما في طريقه بحال دابا لو فيرب الي تروازيام جروب واخا في او ار في الاخر. علاش قلنا تروازيام جروب علاش حيت هو كيتبدل ماشي بحال ديال البروميي جروب لو راديكال ما كيتبدلش كيبقى كنحافظوا عليه جو مونج تو مونج il mange nous mangeons vous mangez il mange داكشي باش سميناه ان فيرب دو بروميي جروب ما كيتبدلش. هذا الي نورمالمون كان مع لي فيرب دو بروميي جروب ولكن رديناه مع التروازيام جروب علاش حيت كيتبدل لان لو بريزون ديالو ماشي
جال لو بريزون ديال je vais tu vas il va nous allons vous allez ils vont لاحظتوا بانه كيتبدل كومبليتمون ماشي بحال je mange tu manges il mange je mange le verbe manger حافظ على الراديكال نتاعو في جميع لي بيرسون هذا لا هذا قال لك هنا je vais tu vas لا علاقه له بلو راديكال ديالو اللي هو ال يعني تبدل كومبليتمون حافظ على هاد ال هذه فقط في نو et vous nous allons vous allez اما هنا قلنا je vais tu vas il va nous allons vous allez ils vont فقط حافظ على لو راديكال ديالو في هاد الجوج هادو اذا هنا غنردوه مع التروازيام جروب حيت il change de radical لو فيرب الي غنصرفوه في لو كونديسيونيل بريزون انا كنحاول نعطيكم لي فيرب اللي كيتحطوا بزاف في الامتحان تيكونوا بزاف متداوله هذا كيفاش غادي يكون غادي نقولوا جيري alors j'irai tu irai دائما ملي كتكونوا كتبغي تصرفوا لو فيرب لي فيرب ديال الكونديسيونيل بريزون دائما حضروا لو فيوتور يكون حاضر معكم لانه هو اللي كيعاون غير هو علاش حيت لو فيرب الي في الفيوتور شنو هو جيري tu iras ولكن هنا في الكونديسيونيل غنديرو الترميزون ديال لامبارفي j'irai tu iras pardon tu irais pardon il irait nous irions vous iriez ils iraient غندير لا ليزون داكور ولا الترميناسيون ديال الكونديسيونيل هي ري riant riez ري صافي هذا بالنسبه لو فيرب الي نشوفوا مثلا دابا لو فيرب vouloir لو فيرب vouloir نتمنى انكم تعودوا ديروا بوز باش تكتبوا لو فيرب داكور لو فيرب vouloir لو فيرب vouloir لو راديكال ديالو كنحافظوا عليه ولكن كنجيو هنايا بلاصه هاد ال هادي كنديروا بلاصتها دي عاد كنديروا لا تيرميناسيون ديال لو كونديسيونيل بريزون شتي لا حفظتوا بهذه الطريقه هذه ماشي بالضروره تحفظوا ماشي الحفظ الا عرفتوا القاعده ديال كل فيرب كيفاش كيتصرف مزيانه وغادي ندير هنايا لو راديكال اللي غيولي عندي هو فود d'accord وغادي نقول je voudrais tu voudrais il voudrait nous voudrions vous voudriez il voudrait صافي هذا بالنسبه لو فيرب vouloir لو فيرب مثلا faire لو فيرب عفاكم الا نسيت شي فيرب ما درتوش صيفطوا ليا في الخاص قولوا لي راه نسينا راه لو فيرب ما خدمتيش معنا الوغ لو فيرب فير كيفاش كنديروا لو فيرب فير لو فيرب فير كنحيدوا هاد ا وكنحيدوا هاد اي كنحافظوا فقط على اف وكنضيفوا عليها او هذا هو لو راديكال اللي غيكون عندنا بلاصه هادشي كله داكشي باش سميناه حنا ديال التروازيام جروب لانه لو راديكال تقريبا يشونج كومبليتمون ماشي كاع 100% ولكن يشونج تقريبا كومبليتمون اذا ملي قلت لكم غنحيدوا هذا الشيء كله هذا انا ما نقدرش على هذا حيت هذا ديال الترمينازون هذا بوحدو كنطلع لو راديكال نورمالمون هو من هنا بادي اف ا اي ولكن هاد لو فيرب في سميتو في الكونديسيونيل كنحيدوا ا ديالو كنحيدوا اي وكنديروا بلاصتهم او وكتعطينا لو راديكال هو هذا بحال لو فيتور راه تا في الفيتور غادي الطريقه ديالته ف وكنضيف لو راديكال وكيتقرا je ferai tu ferais il ferait nous ferions vous feriez il ferait le futur تيكون هو le futur شنو عندنا le futur ديالو هو je ferai à la fin a i tu feras à la fin a il fera à la fin a nous ferons ما كتكونش i vous ferez ما كتكونش i ils feront هذه كلها كتضرب كندير بلاصتها او ان تي هذا بالنسبه لو فيرب faire نشوفوا لو فيرب مثلا لو فيرب lire هذا سهل lire سهل بزاف بحال sortir ما فيهش المشكل alors le verbe lire
le verbe lire, d'accord, le radical هو لي نضرب على هادي صافي ونضيف عليها RAIS وغادي ندير je lis ندير بعدا لو راديكال نحطو لكم بعدا الوغ غادي نقول je lirai, tu lirais, il lirait, nous lirions, vous liriez, il lirait. D'accord? Alors, هنايا le verbe lire بحالاش بحال le verbe dire, بحال le verbe partir, بحال le verbe sortir, etc. D'accord? يعني سهلين تما je dire, le verbe dire, je dirais, tu dirais, il dirait, nous dirions, vous diriez, il dirait. Partir, je partirais, tu partirais, il partirait, nous partirions, vous partiriez, il partirait. Ça fait? Alors, نشوفوا عاوتاني. D'accord. Un autre verbe. Maintenant, le verbe devoir. Le verbe devoir. حتى هو سهل. لو راديكال ديال الفيرب devoir هو dev. هو اللي غادي نكتب ونضيف عليه RAIS. alors dev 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 وغادي ندير je devrais, tu devrais, il devrait, nous devrions, vous devriez, il devrait. Alors j'espère انكم تكونوا شويه استفدتوا شويه من الكونديسيونيل بريزون. الفيديو الثاني غندير لكم فيه الدرس ديال الكونديسيونيل باسي. يلا الله يستر ان شاء الله.